يلا نكملوا داكشي اللي كنا قلنا في لا فيديو اللي فاتت واللي خدمنا فيها تجميع المقاومات بطبيعه الحال، واللي تعرفنا فيها على المصطلحات الاميه وعلى التوالي وعلى التوازي. اجي نديروا واحد التطبيق اللي هو خفيف ظريف ونفهموا منه داكشي كيفاش كومون سا سباس. بون هاد التطبيق الخفيف الظريف هنديرو كونوا هاني ما كيتحطش في لا ميديسين باش نكونوا متفقين لانه باين. دونك ناخذوا باغ اكزومبل واحد لو بوين ا، خذوا هنايا باغ اكزومبل ار، هنا ناخذوا شي حاجه على التوازي وهكا، وناخذوا شي ار، هذا لو بوين بي، هذه ار دو زير مثلا، هنا واحد لو بوين سي، هذا لو بوين ا، وهنا ناخذوا مثلا شحال ناخذوا هنا، شحال مثلا ناخذوا 3 زير ولا سي ار. يلا ناخذوا 6 ار. يلا اول حاجه عندي الكورون كيدوز من هنا، دونك اول حاجه الكورون كيدخل من هنا، هي داخل ما عنديش مشكل، يكون هنا كيتفرق. يعني الا كانت هذه اي، هذه تولي هذه عندي اي 1 وهذه اي 2، هادو كي دايرين على توازي، دونك هذه 6 ار. صافي. شنو قلنا؟ الا كانت عندي هذه على التوازي عندي دو كا، سوا في التوازي عندي دو كا، سوا كيكونوا متماثله سوا كيكون غير متماثله. كانت عندي متماثله شنو كتعني في التوازي؟ هو انه الار ايكيفالونت ديالي هذا جوست ان رابيل ديال الفيديو اللي فات هي ار سور ان. غير متماثله يعني ان سور ار ايكيفالونت هي ان سور ار 1 بلس ان سور ار 2، كنبقاو نجمعوا في داك لي زير اللي عندي. داكور. دونك انا شنو عندي دابا؟ هادو متماثلين. شنو قاتنا لامية ار ايكيفالونت ديكالا ار اللي هي 6 ار 6 ار، دونك 6 ار على لو نومبر عندي 1 2، دونك سور 2، هذه هي 3 في 2 ار سور 2، يعني في كيك 6 كنختزل سي 3 ار. دونك ار ايكيفالونت هنا هي 3 ار، هذه بالنسبه غير لهاد البارتيه هذه. دونك هذا كيولي كيتكتب على شكل شنو؟ عندي ا، عندي ار، عندي هاد لو بوين، هادي هي هاد ار ايكيفالونت اللي هي 3 ار زيد وشنو بقى ليا نوصل لو بوين سي، وهكا هادي 2 زير بي. كنجي كنشوف لو كورون ملي كيدوز ليا. داكوغ. حنا دائما في لاشين يوتيوب لا سابري با الا دائما لو كورون كيدخل من هنا، ها هو غادي ها هو غادي ها هو غادي. شنو كيعني بان هذا الكورون ما تفرق لياش؟ كيعني بانني شنو عندي مركب على التوالي. من فوا كنشوف بانه مركب على التوالي شنو كيعني؟ انه ار ايكيفالونت ديالي وانني كنجمع كل شيء. يعني هنجمع هذه ها هي ار، نزيد عليها هذه ها هي 3 زير، نزيد على شي حاجه هي باقا 2 زير زيدها حتى هي، باقا شي حاجه تزاد ما بقى والو. يلا ار ايكيفالون شحال تولي عندي؟ كنجمعوا هنا هذا 1 يعني 1 3 4 5 6 ار، هذه هي ار ايكيفالونت ديالي. دونك هادشي علاش قلت لكم هذا ليكزامبل اللي هو ساهل. المهم خدا الوقت شويه حيت شرحت لكم اون ديتاي، مي سي نورمال يعني شي حاجه اللي عاديه. غندوزو دابا التمرين ديال اف ام بي فاس 2019. دونك اف ام بي فاس 2019. الوغ الكونكور ديال اف ام بي فاس 2019. attendez 2019 c'est ça 2019. هانتوما نحط قدامي اطوني حتى هاد الحاله ديجا لو جروب خليتكم كتخدموا التمرين انفيتي لو جروب. دونك خليتكم خدامين في التمرين في لو جروب وانا جالسه كنصور الفيديو. الوغ دونك هنايا عندي 3 زير، وهنايا عندي سي، وهنا عندي ار سي ار، هنا عندي دي، هنا عندي سي ار، هنا عندي بوين، هنا عندي سي ار. هادشي فين غادي؟
السيركوي شحال طويل. عاوتاني عندي سي ار ماشي عيقو بزاف صافي. عندي من هنا كاينه واحد النو وغندوز جوج لهاد لو نو. عاوتاني عندي هنا من هاد النو من هنا وحده هادي واحد جوج لهادي. انا اللي غيزت شي حاجه، انا غلطت في السيركوي جو ميكسكوز نعاودو. دونك انا غلطت لكم في السيركوي. عندي هكا بوين سي ا سي عندي كثرت لي بوين سي ترو سي ار بوين دي سي ار وعندي بوين وعندي سي ار وعندي بوين ياك واحد جوج ثلاثة أربعة واحد جوج ثلاثة أربعة واحد جوج ثلاثة أربعة وهنا عندي واحد وبوين بي انفان سي ار. عندي هنايا من هاد لو هنا الدي ومن هنا السي هكا. هذا هو لو سيركوي ديالي اللي تحط في ام بي في 2019. قالك عطيني ار ايكيفالون ديال هادشي كامل صافي، يعني لا ريزيستانس ايكيفالون ديال هادشي كامل. خاصكم تعرفوا بانني هنا فاش كنبقى داخله كنا كندخلوا لو كورون اي كيبقى داخل عندي هذا كيدوز هكا كيدوز هكا. خاصكم تعرفوا بان واحد الحاجه هذا خيط ياك، بما ان هذا خيط فان البوتنسيال اللي كاين في النقطه هو نيت اللي كاين في النقطه. يعني هاد السير هي نيت هادي هي نيت هاد السير حيت هذا غير خيط دايز. هي نيت هادي هي نيت هادي هاد السي هو هاد السي. نجيو عاوتاني هذا خيط ياك فهمتي. هاد البوتنسيال اللي كاين هنا هو لو ميم بوتنسيال هنا. يعني هذه هي دي هذه دي هذه دي في اي بلاصه. يعني هذه هي دي. اش كنلاحظ بانه عندي 4 بوين اللي هما عرفتي هاد الفيكساتور ديال التليفون فسد ليا ولا جو سي با ميم دا كيطيح. عندي لو بوين ا لو بوين بي لو بوين لو بوين ا لو بوين سي اي لو بوين دي و البي. هادشي اللي عندي صافي. دونك اش كندير انا كندير tout simplement كندير عندي لو بوين ا سي دي قالوا لي بي. بين دي والبي ما عنديش مشكل عندي غير 6 ار كنجي نحطها. بين ا والسي عندي غير 3 ار ما كتخلقليش مشكل. شنو هي البارتي اللي كتخلق لي مشكل؟ هاد البارتي هاد لابارتي كتخلق لي مشكل ما كنعرفش كيفاش نخرجها. شوفوا انا نخدم دابا بلي بوين بقى لي بين سي و دي. شوفوا السيركوي كيفاش رديناه توجور حنا في لاشين يوتيوب لمزه فريبون. الوغ عندي هنا من سي لدي غنمشي من سي لدي. شحال عندي 6 ار هاي 6 ار. غنمشي من سي يلا هادي نضربها اللي خدمت بها نضرب عليها صافي. هادي صوبناها نضربوا عليها. غنمشي من سي لدي شحال عندي 6 ار هاي لدي نضربوا عليها. من سي لدي عندي 6 ار. دونك هاد البارتي اللي خلق لي المشكل هي كي كتجي. المهم انا رسمها لكم خربقه عارفه راسي ديما كنخربق ولكن المهم يعني انا جايه على التوازي صافي. جايه علاش على التوازي. اش كندير انا بكل بساطه كي ديما غيولي عندي واحد البوطونسيال اللي واعره ديالي 3 زير هنا سي هنا هادو على التوازي. اش كنلاحظ هذه قالت لنا مليح بلي فاش كيكونوا على التوازي اش كنديروا. باش نتفكر بقيتش عاقل. التوازي اش كيكونوا متماثله ار على ان هي شحال هي انه ار ايكيفالون ديالي ديال هاد البلاصه غير هادي هي شنو هي هاد 6 ار ايكيفالون ديالي هي شنو هاد لا فالور اللي كتعاود لي هي 6 على لو نومبر 1 2 3 اللي هي 2 ار. دونك هادي ديكالا 2 ار هادشي كامل. ها لو بوين دي
عاوتاني عندي سي ار ها لو بوين بي. الا دابا ولاو عندي على التوالي شنو يمكن لي نجمعهم فوحده بين ا و بي نسميها ار ايكيفالون اللي هي الجمع ديال هاد الشيء كامل. هادي بريم هادي ار ايكيفالون اللي هي 3 ار بلس 2 ار بلس سي ار ار ايكيفالون هي 6 7 8 10 11 ار.